تخليك ديما كونيكتي وتمتعك بأحسن تغطية وأول ريزو 3G في تونس، وزيد توفر لك لي ميور سمارت فون وكل الحلول باش تكونيكتي انت بالكلي 3G ولا مع الأصحاب بالكلي دومينو ولا مع العائلة الكل بالفلاي بوكس. Orange, votre coach numérique. مساء الخير، اهلا وسهلا بكم على قناه الحوار التونسي في رونديفو جديد مع اي تيك واخر اخبار التكنولوجيا في تونس والعالم. الجمعه اللي فاتت اورانج تونيزي كالعاده نظمت الموعد الجديد نتاع جيك ميت في اورانج ديفلوبر سنتر، الموعد اللي يتلموا فيه لي جيك باش يحكيوا على توندونس جديده بالنسبه للتكنولوجيا، موعد يرجع كل شهر للو سي. كيفاش كانت الاجواء الجمعه اللي فاتت؟ شنو هو التيم؟ كنا حاضرين زاده وهذا هو الريبورتاج. الموعد الشهري مع جيك ميت في اورانج ديفلوبر سنتر ما خرجش على القاعده، موضوع مهم، ان سبيسياليست، ان بوبليك مهتم بتكنولوجيات الاتصال وكادر حلو ياسر. 21 جانفي كان الموعد مع اول جيك ميت في 2016. اول جيك ميت يعطينا فكره على واحده من اهم المواضيع اللي مركز عليها اورانج تونيزي من سنوات وما زالت مركز عليها العام هذا، لونتربرونيا. على امتداد ساعتين الموضوع كان build your startup from idea to successful business. ابني ستارت اب نتاعك من الفكره للمشروع الناجح. ضيف الجيك ميت كان سليم الصيادي ان بزنس ادفايزر اللي كان له نقاش طويل مع ضيوف اورانج ديفلوبر سنتر. J'ai été invité l'Orange Development Center et puis pour parler avec des jeunes entrepreneurs, des jeunes étudiants ou des étudiants قاعدين يكملوا في القرايه نتاعهم. Et le sujet était l'entrepreneuriat, donc on a parlé des étapes nécessaires pour un jeune entrepreneur pour lancer sa start-up. اليوم l'audience كانت برشا معناتها في التكنولوجيا de l'information, donc c'est un secteur très prometteur في تونس وفما beaucoup d'incitations par rapport à ça. Donc حاولنا نفسروا للطلبة ولي جون entrepreneurs هذوما شنو هما les étapes يلزمهم ياخذوهم بعين الاعتبار باش pour lancer leur propre projet. On a essayé de parler par rapport au business plan, qu'est-ce que ça prend pour faire un business plan, quelle est la bonne stratégie pour établir un bon business plan, pour éventuellement approcher un bailleur de fonds, que ce soit une banque ou un fonds d'investissement ou autre. المشاركة في الجيك ميت كانت كالعادة عن طريق السيت developer.orange.tn. برشا ناس دخلوا قايدوا دي بروفيل متنوعين، دي اتيديون، دي انتربرونور، دي ديفلوبور، حتى دي ديريجون بتاع مؤسسات صغرى متوسطة كانوا حاضرين في الموعد. جيت اليوم على اورانج ديفلوبر سنتر باش نحضر على الجيك ميت. J'étais intéressée باش ناخذ des idées à comment commencer une start-up et ça a été vraiment bénéfique. Les informations اللي خديتهم ياسر intéressant. حبيت نعرف أكثر دي ديتاي على توسكي في سوق الشغل ولا كيفاش نعمل ستارت-اب نتاعي. دونك اللي يتزاد لي بخلاف ذلك وأنه حكينا أكثر على الموتيفاسيون وحكينا خاصة أنه واحد لازم يكون بوزيتيف في انفيرونمون اللي ما يشجعش رغم ياسر على البوزيتيفيتي. J'ai venu pour le Geek Meet pour apprendre comment peaufiner son business plan كيفاش واحد يطلع مشروع ولينا مع سليم كيفاش نحسبوا لي كاش فلو كيفاش نطلعوا البيزنس بلان نتاعنا للاخر لي انفستيسور كيفاش نجموا نلقاوهم انهم لي meilleures options في الفينانسمون سواء بنكة سواء سيكار سواء بيزنس انجل. خط كامل اختاروا اورانج ديفلوبر سنتر بالنسبه للجيك ميت، التركيز على الانوفاسيون في التكنولوجيا، كل ما فما حاجه جديده الا ويكتشفوها ضيوف لو دي سي في وقتها، والحديث زاد على لي توندونس تكنولوجيك الكبار، وبالطبيعه الحديث على لونتربرونيا، على تطوير الفكره، كيفاش توصل للفكره نتاعك من مجرد فكره لمشروع ناجح. هذا هو جيك ميت. كلامنا على اورانج تونيزي الايامات الجايه باش يكون على المشاركه نتاعها في تونيزيا موبيليتي كونغرس، ايفينمون هام باش ينعقد في قصر المؤتمرات ايامات 28 و 29 جانفي نهار الخميس والجمعه الجايين. نحن باش نرجعوا للايفينمون هذا باكثر التفاصيل ان شاء الله الجمعه الجايه. على كل تو نمشيو خطوه واحده اخرى اليوم في اي تيك، اخر اخبار التكنولوجيا اللي تكنولوجيا.
لاجوندا تيك بالنسبة للجمعة هذه فيها موعد هام جدا. جلوبال جيم جام هو ايفينمون يصير في مختلف دول العالم، وتونس فيها كوميونيتي متاع دي ديفلوبور متاع دي جو فيديو هي بيدها حاضرة في الموعد هذايا. 29 30 31 جانفي باش يكون الموعد مع جلوبال جيم جيم في تونس. هذا الموعد باش يكون في تكنو بارك الغزالة. ليفينمون هذايا باش يكونوا حاضرين فيه مجموعة من السبيكرز ضيوف يجيو من برا يتكلموا على أهم فما بالنسبة للجيمين. ليفينمون هذايا اللي تنظموا لا كوميونيتي نتاع لي جيمرز في تونس، تونيجيا جيم ديفلوبرز، تحضر فيه زاده شركات كيما اورانج تونيزي اللي تهتم بالديفلوبمون تاع لي جو فيديو. ليفينمون شدوا عندكم 29 30 31 جانفي في تكنو بارك الغزالة، جلوبال جيم جيم تونيزيا 2016. في الايامات الاولى من شهر فيفري 2016 سامسونج تونيزي باش تلانسي لو جالاكسي A3 و لو جالاكسي A5 في لي فيرسيون جدد نتاعهم. نعرفوا انه سامسونج من 2015 لانسيت لا جام A، في 2016 تواصل في نفس لي سمارت فون هذوما لكن تزيد تطور اكثر. جالاكسي A3 و جالاكسي A5 يشبهوا في الشكل نتاعهم للجالاكسي A6 مع بيرفورمانس اكبر بالنسبه للي دو سمارت فون هذوما. بعد اطلاق لو جالاكسي A3 و لو جالاكسي A5 في لي فيرسيون تاع 2016 في ظرف شهر سامسونج باش تلانسي لو جالاكسي A7 اللي هو بيدو ما يخرجش على القاعده في الفيرسيون 2016 باش يكون متطور من حيث الديزاين et les caractéristiques techniques. حتى واحد ما هو عارف شنو اللي صاير في تويتر. فما برشا اللي بداو يحكيوا على بداية النهاية متاع تويتر، لكن فما شكون اللي يحكي على تغير استراتيجي بالنسبة للريزو سوسيال هذايا. تويتر في أول الجمعة هذايا أعلن على إنهاء العقود متاع مسؤولين كبار في الشركات. الخبر هذايا يجي بعد بيانات من خروج خبر واحد آخر يحكي على تسريح مجموعة من العاملين في تويتر. فما شكون اللي قال إنه تويتر قاعد يدبتي في روحه للتغيرات اللي يعرفوها الريزو سوسيو اليوم والمنافسة كبيرة. ما عادش نحكيو كان على فيسبوك كهو، لكن اليوم نحكيو على انستغرام، على سناب شات، على واتساب ماسنجر وغيرهم من لي ريزو سوسيو اللي قاعدين يطلعوا اكثر واكثر ويلقاو في حلول باش يلقاو نجاح اكثر واكثر ويفكوا دي بار دو مارشي نتاع تويتر. تسريبات ولا تسريبات بالنسبه لابل. المره هذه ماهوش الكلام على الايفون لكن الكلام على الايباد اير 3. الايباد اير 3 اللي من المنتظر ان نكتشفوها قبل نهايه السداسي الاول من 2016. دينا نعرفوا خاصيتين جدد بالنسبه لها. الحاجه الجديده الاولانيه هي انه باش يكونوا فيها كات بافر، وهكايا زاد نبداو نتاكدوا انه ابل قاعده تخدم على تجربه نتاع صوت جديده بالنسبه للايباد. الحاجة الثانية هو الفلاش ليد اللي باش يتزاد المصاورة، والشيء هذايا ظهر من خلال المخططات اللي تصور الايباد اير 3 وكيفاش باش يكون الظهر نتاعها. على كل لازمنا نستناو باش نشوفوا كيفاش باش تكون الايباد اير 3 لانه لحد الان ما فماش اعلان رسمي من ابل على ايفينمون مخصص للايباد. ايتيك بالنسبة لليوم وفات. شكرا لكم على حسن المتابعة. نتقابلوا معكم نهار السبت مع اخبار تكنولوجية جديدة. تحية محمد علي سميسي. خليكم مع دقيقة اورانج. في الأمان. اليوم نقدموا لكم سيرفيس SOS كريدي اللي توفروا أورانج للمشتركين في الخطوط اللي بالكارتة الكل. خدمة SOS كريدي تمكنك باش تتكلم من تليفونك حتى وقت اللي يوفيلك السولد متاعك. باش تشغل الخدمة هذه يكفي باش تضغط على نجمة 122 دياز وتختار الأوبسيون اللي تساعدك باش تتكلم بها نحو كل المشغلين. تنجم تختار أوبسيون 15 ثانية تستعملها في مكالمة واحدة، وإلا دقيقة تقسمها على برشا مكالمات ب 15 ثانية كل واحدة. وتنجم زادة تختار الأوبسيون 2 دقايق، 3 دقايق، 4 دقايق ولا 5 دقايق باش تتكلم على راحتك. الأوبسيون اللي تختارها تخلصها في أول غشاش تعملها. وهكا مع سيرفيس SOS كريدي ما عادش توحل كيف يوفيلك السولد في تليفونك. نجمة 122 دياز. لأكثر معلومات على العروض فيكس موبيل وإنترنت www.orange.tn. تخليك ديما كونيكتي وتمتعك بأحسن تغطية وأول ريزو 3G في تونس، وزيد توفر لك لي ميور سمارت فون وكل الحلول باش تكونيكتي انت بالكلي 3G ولا مع الأصحاب بالكلي دومينو ولا مع العائلة الكل بالفلاي بوكس.
Orange, votre coach numérique.